طبعا دا يسالوني انت تشجع برشلونه، ليش دا تجي تشوف لعبه ريال مدريد وتشيلسي؟ فاكيد دا اشجع تشيلسي. صدقوني انا جاي استمتع وبس، يعني انا جاي لا اشجع تشيلسي ولا اشجع ريال مدريد، جاي اشوف كره قدم وبس. تشيلسي. طبعا هذا الجانب ويرد عليه هذا الجانب. الله على اجواء الله. وصلوا تشيلسي، وصلوا 2. طبعا مبروك الجمهور الريال، اجواء تجنن، اللعبة تجنن، يعني ماكو توقفات، لعبه هجمة بهجمه، ولو الريال يعني ما انطاهم فرصة. انطرد واحد من تشيلسي وانا قاعد بنص جمهور الريال، ها وهيك كل شيء ما اقدر اسوي. المهم انا استمتعت بهاي اللعبة والاجواء تجنن تجنن، وهي هاي كره القدم.